بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. حبايبي عاملين ايه؟ يلا النهاردة بقى هنعمل ايه. هو في مقطع كده باني ما كنتش بصور فيه، معلش. انا حطيت هنا ايه معلقتين سمنة وحبة زيت، وحطيت البصل وحطيت اللحمة حمرتها الاول، وبعد ما حمرتها حطيت البصلة تقليبة كده، ورحت حط عليها الفلفل وبقلب فيها بقى. بص لما قلبتها اللحمة بقت حمرة ازاي، زي ما تكون متحمرة. رخرة طعمها بيبقى في البامية بيبقى طعمها تحفة بصراحة لما بعملها بالطريقة دي. هو المقطع اللي انا حطيت فيه السمنه واللحمه حمرها تقريبا ما كانش الموبايل بيصور، فمعلش لحقناها برضه. كده بقى ايه، انا هقلبها تقليبتين، يعني مش هحمر البصله، انتوا عارفين، وبروح حاطه عليها الطماطم على طول. نديها تقليبه كده. بصوا اللحمه باينه فعلا ان هي متحمره ازاي، بيبقى طعمها جميل في الباميه وهي كده. نديها تقليبتين كده، ايه، نقلبها كده، ندمجها في بعضيها، ونروح حاطين عليها التوابل. طبعا نحط حبة ملح وحبة سكر عشان حموض طماطم، حبة سكر صغيرين كده، قيمة نص معلقة عشان الحموضة، نص معلقة بس اهي عشان الحموضة. ونحط حبة فلفل، نحط بقى حبة فلفل، وهم بهارات 7 بس، كفاية اوي ده الفلفل وحبة بهارات 7 بس. كده كده كويس. البهارات ال7 دي يا جماعة بيبقى فيها كل البهارات، بتبقى في بهارات ال7 دي. هو الملح والفلفل وبهارات ال7 كده تمام قوي. نديها بقى تقليبة كده بالمعلقة، ونغطي عليها ايه ونسيبها. انا حطيت حبة كمون كمان. كده بقى نديها ايه، نقلبها بقى في بعضيها كده، ندمج التوابل دي فيها ونغطيها ونسيبها شوية ايه عبال ما تستوي. يعني والله كمان مش تسبك قوي، يعني انا ما بسبكش حاجة، يعني كله بيبقى ني كده. البصلة انتوا شايفينها كانت عاملة ازاي. كده بقى حطيت حلة على النار، سيبنا الصلصة بقى مع اللحمة تتسبك شوية. كده حطيت الحلة، حطيت فيها معلقة سمنة عشان نعمل الرز على طول. الحلة التانية فيها اللحمة والتسبيكة، وهنا حطيت الحلة للرز. نحط الشعرية طبعا. لما بتبقى الشعرية يا جماعة كتير للرز، بيبقى الرز خفيف وبيبقى طعمه جميل جدا. انا بحب، يعني انا لو اقدر احط الرز قد الشعرية هحط. كده الشعرية اتحمرت، هنحط عليها الرز. بصوا الشعرية خلي بالكوا كتير جدا، انا بحبها كده، بتبقى خفيف، بتخلي الرز خفيف وطعمه جميل لما بتكتري الشعرية. كده اديها كده، اديله تقليبة كده، قلب الرز في الشعرية كويس. بسم الله ما شاء الله. نروح ايه حاطين عليه نحط عليه حبة ملح، معلقة ملح صغيرة، ونديله تقليبة كده، ونروح حاطين بقى عليه المية على طول. نديله كام تقليبة ونحط عليه المية على طول. بصوا الشعرية كتير في الرز ازاي بيبقى خفيف وطعمه جميل جدا. وبعدين ما شاء الله عليكم انتوا كلكم، الله اكبر، انتوا تعلموني ما شاء الله عليكم. ده بقى هتشوفوه لما يستوي هيبقى مفلفل، والحبايه بحبايتها كده. يلا نحط عليه بقى الميه. نحط عليه الميه بتاعته كده، ونشوف ايه، ونشوف عايز ميه تاني ولا ايه. بس كفايه كده يا تيتا. قلبي بقى، بس كده. كده هيبقى جميل، وهتبقى الحبايه بحبايتها، وهتشوفوه عامل ازاي لما يخلص. كده غطيت عليه وبكشف بقى التقلية، لقيتها كده جميلة قوي كده.
نحط بقى ايه عليها البامية على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التسمية على الأكل دي يا جماعة بتخلي الأكل مبروك وبتخلي الأكل طعمه حلو. يعني التسمية دي لازم في أي حاجة بتعمليها على النار أكل. التسمية دي بتجعل بركة في الأكل، مش قادرة أقول لكم قد إيه. كده إيه بنقلب البامية. بسم الله الرحمن الرحيم. عفوا. كده نزيدها بقى ايه، نزيدها حبة شوربة اخرى. ايوه، بولة شوربة كده. وبعد بولة الشوربة اقلبها اشوف عايزة تاني ولا ايه. عايزة حبة تاني انا مش عايزاها تبقى سايطة كده في الشوربة بتاعتها، انا عايزاها تبقى ناشفة كده، بيبقى طعمها جميل وبيبقى طعمها حلو. كده كمية ده كده كمان زادت الشوربة بتاعتها كمان. نغطيها بقى ونشوف الرز عمل ايه. كده حطيت البتنجان، بصيت على الرز وطيت وحطيت البتنجان. بقى نقلي البتنجان، وبعد ما نقلي البتنجان نكون بنحمر التومة للبامية، نروح طشينها عليها. ايه رأيكم بقى في حبة البامية دول؟ اظن حبة بامية هيبقوا حبة بامية 10/10. والبتنجان قليته وملحته. دقيت التوم والكزبرة والكمون وعصرت عليه ليمون وملحت. وصحة وألف هنا على اللي شاف وعلى اللي هياكل. صحة وألف هنا عليه. وسلام عليكم، وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. صحة وألف هنا.